السلام عليكم ورحمة الله. ازيك حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. النهاردة هنعمل مع بعضينا احلى ترشي في الدنيا كله، عمركم ما دقتوا زيه. انا معايا هنا 1.5 كيلو لفت، هقطعه شرايح بالقطاعة. قطعه الاول بالسكينة زي ما حضراتكم كده شايفين فيديو حلقات، والتقطيع برضك اللي انتوا تحبوه قطعوه. هقطعه بالقطاعة بتاعت الترشي، شايفين؟ تعمل مع شكل حلو اوي، تخلي شكل الترش شكله تحفه زي اللي احنا بنجيبه من بره بالظبط. قطع معانا هنا بردك نص كيلو جزر، مقطعه بردك بنفس القطاعه. معايا كيلو خيار، مقطعه زي ما حضراتكم كده شايفينه. معايا قرنبيطه جبتها وسلقتها دقيقه بس عشان ما اطولش عليها السلق، عشان ما تتهريش معايا في التخليل. معايا هنا انا قلبت الترش بتاعنا مع بعض. احط 5 فصوص توم، ورق لورا، هضيف الترش بتاعنا. انا قلبته كله مع بعض. ونضيف القرنبيط ولفت مع الخيار مع الفلفل مع الجزر، قلبتهم كلهم في قلب بعضهم. هتاكلوا احلى مخلل في حياتكم ولا اجدع ترشجي. جربوه الطريقه اللي انا هعملها معاكم ديت، هتعجبكم قوي. انا جبت نص كيلو جزر وكيلو خيار وكيلو ونص لفت وقرنبيطيه صغيره. عملت لي 3 بطرمانات، عملت كميه كبيره. ممكن لو حابين تعملوا مشروع في البيت هيزود لكم الدخل بتاعكم، حاجة بسيطة ومش مكلفة، هتعمل معاكم تكسبوا منها. يعني حاجة بسيطة هتكسبوا منها، حاجات مش مكلفة يعني كلها. يعني ممكن تقدرها تعملها في البيت ومش متعبة برضك، في ثواني بتتعمل. يعني بص، انا عبيت بطرمان كبير وهعبي بطرمان تاني اهو قدامكم من حاجة بسيطة يعني مش مكلفة. على كيلو خيار عارفينه بكام، حاجات بسيطة مش مكلفة. شوف احنا بنروح نجيب كيس الترش بكام؟ اقولك مفيش اقل من كيس ب10 جنيه، اقل كيس ب10 جنيه، وتلاقوه والله مش حادق جدا. عارفين بردك اصحاب الضغط، الناس اللي عندهم الضغط متحبش تاكل الحاجات الحادقة دي كده، لكن يعملوا بالطريقة بتاعته ديت هتعجبكم والله. قللوا الملح فيه يبقى 100 معاكم. وانا بضغط كده في البطرمان عشان مبقاش مليان هوا على الفاضي. برضك بحط ورق لورا وفلفل، بحط فلفل عشان تعامل الترش بتاعنا زي الترشاجي بقى. هنعيش بقى دور الترشاجي بقى احنا في بيتنا بقى. بصوا القرنبيطة والله ما خدتهاش كلها برضك. بصوا انا هحط هنا معلقة ملح ليمون عشان يحفظ لي الترش بتاعي عشان ما يتهريش، يفضل مقرمش. برضك ضفت في البطرمان التاني احط معلقتين هريسة،
اوزع الهريسة بتاعتي على البطرمانات. معلقة تانية. الهريسة دي اختياري، اللي ما بيحبش الهريسة محطهاش، بس هي عشان تطعملي بردك الزيت كوباية خل، عشان طبعا تدينا طعم الترشي زي اللي احنا بنجيبه. انا معايا هنا رتل ميه حطيت فيه 6 معالق